انا اعمل نفسي تمثال واول ما بيجي يجي امسكه موته يقف هنا وكاني تمثال بجد. ايه ده؟ ده مين ده؟ ده فقط شكله. ايه ده وماله عامل ده التمثال كده؟ ايه ده؟ ده تمثال بدقن. ايه ده؟ ده عنده جسم. ماشي حلو الكلام ده. ليه ما يعمل فوق يا عم؟ ايه مين اللي حدف بالقلم هنا؟ مين اللي حدف قلم هنا يا جدعان؟ انا كده هقل بيكو الشغل ده. ايه ده انا شفت ايدك بتحرك. ايه ده؟ صباح الهرم يا اخوانا. ازاي ايه ده؟ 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 ايه ده؟